طبعا إذا هناك تحتاج أي شيء هذا يمر من طريق وزارة الخارجية، طلب اللقاء أو لقاء مع الأشخاص آخرين، هذا روتيني يعني شيء موجود على حضرتك تحدثت عن موقف الحكومة المصرية وأشرت لإرادة الشعب المصري وأنه عامل طبعا من العوامل الهامة جدا في عودة العلاقات بناء على رغبة الشعوب. يهمني أعرف موقف الشعب الإيراني ورؤيته وعلاقته بالشعب المصري. هذا شيء جميل، إن من الآلاف السنين هناك تبادل بين الشعب الإيراني والشعب المصري. حوالي 3000 سنة قبل كان هناك حضارة مصرية وكان هناك حضارة فارسية، وهناك تبادل كثيرا. يعني إذا حضرتك تذهب هنا في الأهرامات تجد نوع من الآثار إيرانية موجودة هناك. أين يا فندم؟ في الأهرامات؟ أهرام سقارة، هناك قبور ملوك الفارس، لأن في تقريبا 2500 سنة قبل هناك ذهاب جيوش إيراني إلى طريق السويس، وهناك مكتوب، واحد من ملوك الإمبراطورية في فارسية في ذلك الوقت اسمه قمبيز، كما تقولون عرب أنتم تطلقوا اسمه قمبيز، وعندنا كامبيز أو هذا ما بعد. كامبوجيا. يعني أنا درست التاريخ الفرعوني، وأتصور أن هذه آثار لاحقة على منطقة سقارة وليست المنطقة الأصلية. أنا قلت السقارة، رمز السقارة، ولكنها لاحقة لم تكن في نفس هذا الوقت. أنا رأيت طبعا عندك خبير في الموضوع التاريخ، والحمد لله يعني هذا تأييد من جانب خبير وأستاذ التاريخ. وهناك أدبية مسرحية شهيرة لأمير الشعراء أحمد شوقي عن قمبيز. نعم. وفي شارع باسم قمبيز في اسكندرية. نعم. كما إذا تسافر منطقة تخت جمشيد، منطقة أثرية تخت جمشيد في وسط الإيران، بيرسبوليس يسمونه بيرسبوليس الإيراني. هناك كما التماثيل أثر عمل صناع المصري، يعني هناك تبادل بين وهناك ذهاب الطبيب عين مصري إلى يعني ملوك الفارسي في ذلك الوقت. وعندنا مثلا نقول شيء جميل لكم، إن هذا الأهرامات في 21 مارس له حاجة نجومية، إذا الشمس تشرق تعامد الشمس، يعني تعامد الشمس. وفي هناك كمان في المنطقة جنوب القاهرة. طيب، ولكن دعني أنتقل لاستغلال الوقت بشكل أفضل. دعني أعود إلى العلاقة الحاضرة، دعني أتحدث عن العلاقة الحاضرة وهي أكثر تعقيدا هذه الأيام. فسر لنا تصريحا، وكنا قد استقبلناه في مصر بكثير من الاندهاش، التصريح الذي صدر من المرشد الأعلى في إيران فيما يتعلق باعتبار الثورة المصرية هي امتداد للثورة الإسلامية في إيران، وهي صحوة دينية في العالم العربي. كيف تفسر هذا ونحن كما تعلم حضارة، وبالتالي الحضارات تكون حساسة جدا لنسب أي نوع من الإنجازات الخاصة بها إلى آخرين؟ هذا فسروه هنا في زمن المبارك، لأن الخطاب هذا جاء أسبوع قبل الرحيل المبارك، وأنا أعتقد لازم مراجعة هذا الخطاب. تعرف احتراما للشعب المصري، سماحة القائد قال هذا الكلمة باللغة العربية، ولأنه هو يجيد عربية. نعم. هذا ميزة، لأن إذا أي شخص تتكلم بلغتكم يعني تحترمكم، يعني بدل أنا أتكلم عربي هنا أتكلم فارسية وبعدين يسبب زحمة، هذا احتراما مفهوم. وفي هناك إذا سماحة القائد تقارن ثورتكم
قبل أسبوع بانتصاره بثورته. يعني أغلى شيء في حياة الإيرانيين وفي حياة القائد هذا يعني تمجيد لهذا الثورة، مش تخفيفه علشان نقول هذا امتداد. ليس ربطا بالنموذج الإيراني. مثلا زي حضرتك تقول هذا أنت زي ابني أو أنت زي بنتي، يعني نعم. أنت تقارن هذا، وقال أنا أفتخر بثورتكم. نعم. هذا كلام واضح. ولكن إذا نريد، وقال الثورات في كل البلد، هذا كلام إذا كنت فاكر أقرأ من الخط النص، وممكن تجدون على نعم. النت وتبثونه علشان الناس يفهمون ماذا قال. مفهوم. سماحته قال إذا هناك الفرق بين الثورات في تونس ومصر وفي نقاط الأخرى هناك مشابهات أيضا. نعم. هناك مشابهات أيضا، وهذا كلام واضح جدا. وأنا أعتقد أن حصل نوع من الدعاية السلبية في زمن المبارك على هذا الموضوع، ولكن هذا الموضوع ليس بهذا الأسلوب. وكان الشعب الإيراني إذا طلب رسميا من الحكومة الإيرانية أن تسلم عدد من المحكوم عليهم بالإعدام في مصر، هل تقوم بتسليمه؟ يعني هم يجيئون هنا علشان يكون زي عبود الزمر وطارق الزمر وكله الآن موجودين خارج السجن. يعني المطلوبين كان كلام زمن مبارك، ولكن هناك أحكام قضائية. يعني دعنا نتحدث عن أحكام ولكن قضائية. أنا سمعت المحامي بتاعهم. نعم. أنا لا أعرف عددهم ولا أعرف أساميهم، هذا شيء بين يعني تم الحديث في القبل بالنسبة هذا الموضوعات كثير. إذا فتح مجددا هل يكون لديكم موقف رسمي؟ ليس عندي معلومات، ولكن أقول لكم إن مطلوبين من جانب نظام مبارك شأنهم شأن عبود الزمر، طارق الزمر والآخرين الذي الآن عندكم ممكن تعملوا دعوة علشان تحدثوا معكم في برنامجكم. يعني نعم. وهم يتكلمون موضوع، يعني الصحفيين يسألون منهم هل هذا تدخل في انتخابات الرئاسة. سؤالي ما زال قائما. نعم. سيدي، إذا طلب أن يتم تسليمهم إلى مصر وبعد ذلك سنقرر نوعية العقوبة، هل تقومون بذلك أم لا؟ أقصد شيئا. أولا هم مش مقبوضين أو ممكن حر في إيران، أنا ليس لدي علم. نعم. ولكن أنا أقول بنسبة الموضوع نعم. غيرت تماما هذا الموضوع. إذا تكلمنا قبل الثورة طبعا حق معك وعندي إجابة لك، ولكن الآن في ظروف بعد الثورة غيرت موضوع. يعني هل يكون قيد التباحث إذن؟ هل يكون قيد النقاش إذن؟ والله ما طلب حكومة مصرية من هذا الشأن في هذا الشيء، وما كلموا، لأن حكومة مصرية تعرف أن عدد هذا الأشخاص الآن ليس، إذا مثلا أي واحد منهم يأخذ جواز من السفارة المصرية في طهران، يعني إذا حدثت مطالبة المشكلة عندكم؟ هذا سؤال منكم. يعني إذا حصلت مطالبة رسمية من الحكومة المصرية هل هيكون في بحث؟ هل هيكون في دراسة؟ هل هيكون في استجابة؟ هل ده وارد؟ طبعا إذا يكون حكومة بتطلب شيئا والحكومة إيرانية طبعا ترد إليهم، هذا كلام واضح. يعني نعم. ليس، ولكن أنا أقول الموضوع غيرت تماما. لما حضرتك تحدثت عن أنه لا شارع أو قبر شاه هيكون هو العائق الوحيد وراء عودة علاقات مصرية إيرانية، هناك عوائق أخرى. في اتهام دائما بأن إيران بتسعى للتدخل في الشأن الداخلي العربي لعدد من الدول، يمكن أبرزها البحرين والسعودية، وخاصة البحرين وما يحدث في البحرين، واتهام لإيران بأنها بتدعم شيعة البحرين. رد حضرتك على هذه النقطة؟ والله أنا مستغرب هذا الموقف من الإخوة العرب. شأن الشعب البحريني زي الشعب المصري، زي الشعب التونسي، زي الشعب السعودي، تعترض على حكومتهم
زي الشعب اليمني تعترضوا على حكومته. الشعب الإيراني أيضا يعترض كما أتصور. طبعا إذا يحصل الموضوع بمثل في البحرين نعم. وبمثل تونس الحق معك يعني، لكن أنا أتمنى أي صحفي تريد يعني حقيقة في هذا الموضوع يبط على القنوات صحيحة وليس قنوات بتعطي معلومات غير. مثلا حتى شهرين قبل قناة العربية كان بتبث مظاهرات من السنتين قبل وكأنه هذا حصل اليوم، وهذا كذب يعني. ويقولون المشكلة في مصر، المشكلة في هناك 30 سنة قتل إعلامي بين الطرفين، وهناك كثيرا من الكذب بتطلق علينا في هنا. وطبعا إذا معك حق، إذا يكون هناك المخالفة أو معارضة للشعب هذا صحيح. ولكن شوف حضرتك في إيران في غضون 32 سنة بعد الثورة عندنا حوالي 32 انتخابات و10 انتخابات للرئاسة، وجاءوا 6 أشخاص على الرئاسة. الفارق بين الحكومة المصرية هناك 30 سنة لشخص واحد،